باش تحب نبدالك؟ نحكي لك على ال look ولا على السيلفي في الفيسبوك؟ اما خير نحكي لك على طلعاتي ولا نحكي لك على قصة حياتي؟ شو ايجا نقول لك، خلي حكاياتي ليا وخلي زين تحكي عليا. ما تحكيش مع زين، خلي style ك يحكي عليك بالسوم اللي يواتيك. زينين دايما.